السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم اخوتي العزاز ومرحبا بكم كيف العادة في قناتكم وقناتنا نايضه كره. في هذا الفيديو غادي تشوفوا ملخص كامل مباراة المنتخب المغربي ضد المنتخب المصري في كاس افريقيا لمبتوري الاطراف اللي منظمة في مصر. والمنتخب المغربي الصراحة منتخب قوي، والمباراة كانت يعني مباراة صعيبة شوية مع المنتخب المصري اللي بدوره حتى هو منتخب قوي، ولكن في الاخر المنتخب المغربي تيفوز على المنتخب المصري في ميدانه وتيتاهل النصف النهائي. وتنتمنى ان شاء الله المنتخب المغربي تتويج بهذا اللقب هذا، وتنتمنى من الجمهور المغربي كامل يشجع الدراري هادو لانهم تيستحقوا التشجيع. فداك الشيء علاش بغينا هذا الفيديو هذا يوصل اكبر عدد من اللايكات باش دائما نوقفوا مع هذا المنتخب، وغنكملوا ان شاء الله نقل الملخصات ديال المنتخب المغربي حتى يدي البطولة ان شاء الله بطبيعة الحال. خوتي العزاز نخليكم تشوفوا الملخص، عطيوني الراي ديالكم في التعاليق، بغينا كلشي يدعم هذا المنتخب هذا، ونتلاقاو في الاخر ديال الفيديو. كما شفنا خوتي المنتخب المغربي تيفوز على المنتخب المصري في كاس افريقيا لمبتوري الاطراف، كره القدم لمبتوري الاطراف. فالمنتخب المغربي الحمد لله غادي مزيان، يعني شفنا مباريات اللي فاز بها في الدور الاول، شفنا ايضا دابا فاز بهذه المباراة هذه على المنتخب المصري اللي هو البلد المنظم وتيتاهل النصف النهائي. تنتسناو ان شاء الله المباراة النصف النهائي وغنشجعوا المنتخب ديالنا بطبيعة الحال، وان شاء الله دائما غتلقاو الملخص ديالهم على القناة، وتنتمناو لهم حظ موفق وبلوغ النهائي ان شاء الله في يعني والتتويج باللقب. علاش لا؟ لان المنتخب المغربي تنعرفوه في هذه الرياضة منتخب قوي، منتخب يعني عالمي، فتنتمناو للدراري هادو ان شاء الله المزيد من النجاح ان شاء الله في هذا كاس افريقيا اللي منظمة في مصر. المنتخب المصري ما كانش سهل اليوم، يعني شفنا ما كان واقف الند للند للمنتخب المغربي، ولكن في الاخر تيستطيع المنتخب المغربي الفوز والتاهل للنصف النهائي. فهذا هو الفيديو ديال اليوم، خليوا لي الاراء ديالكم على الاداء وتاهل المنتخب المغربي للنصف النهائي، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.